من اللي قام هذا شكله هذه كوانتي حاطها بس اللي تتذكر لا هي خط الواير وين الواير؟ هذا ما عندنا اسوانه كبيره حقه. لازم الحين شفت هذا لو سنسر نشيله واطلع الجديد مال هذا صغير زين. اي كاف يوسف شارك شوفي لحظة تقدر تسحب ولا لا؟ ايوه ايوه لحظة بس شوي عشان لا يطق السبارك بلوكس. بس انا واثق فيك لحظة شوف متى من اودي انا اللي سووا يحكي لا عنده كاو يا فيك حق اسمع حبيبي انا التسعينات مو ب 2000 ومدري كم انساه قاعد تركب؟ قاعد تركب ولا لا؟ لا لما احاول اركب شو اسمه برغي ركب برغي واحد على الاقل. ايه بس شغل الساعة 11 ان شاء الله. ايه نقول طقت الورقة صح؟ ايه المرة لا ما في ما قولوا تعال يوسف اكسب حطك اليسار هذه حتى الهدرز اللي تحت ايه ارفعها فوق كأنك بتودي فوق راسك. لا انزل ميلة شوف هذا تحت ميلة كذي شي يعني ما قاعد يميل لا كذي يصير بس العكس شي هذا حده ايه لازم نشيل لازم ينشال ها كلش ماكو مجال. انت ولا لا؟ متأكد؟ حتى اكيدين والله شفت فيديوهات اليوتيوب كلهم شايلين حتى من فوق؟ من فوق ندخل هدرز. لا ما يدش شوف هني هذه وهذا وينها لانه قام يطق ايه بس تمام It won't fit Alan. We should remove it. وخرين كتابه وخرين رشيد خلاص؟
الزاوية هذه امسك من تحت. يصير من فوق بعد، من فوق اسهل لك اصلا. لا لا ما تروح. بيس بيس. لا لا لا. وين تبي اودي فوق تحت يسار؟ ها؟ خليك شايله بس مرخي يعني خلي انا اتحرك احركه. انا مرخي بس انه ايوه شايل. بس خليك الاول شديته. زين الحين هني اليسار. ايه دراما كذي بس خليك ماسكه. يوسف ركب الباكات. لف انت البرغي لف. ها؟ سيارة قطع غيار. لا كامل ما تخلى. بس هذا شلون يعلق اذا وصل لحد معين؟ يعلق ولا شنو؟ يطلع صوت. لا تك كذي. You didn't have to record this. يوسف تك. What did you say? I'm explaining how a torque wrench works. يوسف طلع مكانه كله. شنو هذا؟ ما جلست اتخيل. رده مكانه. يدش داخل. المفروض يدش داخل. عمره ما كان بمكان.